Mini vlog ديال النهار اختي ديال الاول في رمضان. ايوا ضروري اختي قبل ما ندخلوا للكوزينه، ضروري اختي ما نطلع للصالون نشوفوا شنو مرون فيه، شنو نجمعوا هادي نقادو هادي اللي زايدة نحيدوها واللي ناقصه نقادوها. ضروري اختي هادشي ضروري قبل ما ندخلوا للكوزينه كيف ما العادة. ايوا قلت ضروري ما نصور معكم النهار ديالي اختي. هذا هو النهار الاول ديال رمضان البنات، كنصبحوا صفرين سخفانين عيانين مسهوتين. انا يعني زعما بلا رمضان راني ما كنفطرش بكري، راني ما كنفطر حتى ل 12 وما كنتغدى يمكن حتى ل 4:30 ولا اكثر، يعني راه ما عنديش واحد التوقيت محدد. هنا اختي دخلت للكوزينه زربت البنات على هاد les chaussons صايبتهم، حيت وليداتي اهم حاجة عندهم في الطبلة هي المعمرات، ضروري اختي وكيفرحوا برمضان، ولكن كيبغيو ضروري بالشهيوات. ايوا اختي درت لهم هاد المعمرات البنات هادو، درت لهم les chaussons، درت لهم اختي les quiches. المهم البنات الحريره راه اكيدة ما يمكنش نجلسوا بلا بها، حيت حنا عندنا مهمة البنات في الطبلة. واخا يعني كنديرها البنات انا على 3 ايام، ما كنديرهاش يعني كل نهار، فكتبقى ليا تبارك الله كنشربوا منها وكتبقى البنات كندوز بها 3 ايام. ومن بعد يعني بغيت ندير الحريره، بغيت ندير تشيشه، بغيت ندير صوبه، المهم كيبقى الاختيار وصافي. ضروري المهم اهم حاجة هي راجلي نخلي ليه شوية الحريره حيت كيبغيها كيموت على الحريره. وهنا البنات درت هاد les quiches هادو بالبطاطا والزيتون والطون، وزدت عليهم البنات الفرماج الاحمر، كيجيو الصراحة واعرين البنات. هنا اول يعني اول حشوه درت لهم هي درت لهم البيشاميل باش كيجيو واعرين البنات. الطريقة ديال البيشاميل راها معروفة وشاركتها معكم في القناة. المهم اختي ضروري حنا من الشهيوات في الطبلة، ما يمكنش اختي يكون رمضان ما يكونوش الشهيوات، واخا يعني كيكون شوية ديال التعب اكيد يعني خاص الصلاة في وقتها، خاص الدعاء، خاص، ولكن ما يمكنش شي طبله تخلى بلا شهيوات. المهم البنات ما كنكثرش، كندير داكشي اللي غادي ناكلوه، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. المهم اختي انا راه فطوري هو اللي كنبقى عليه صافي، راه ما كنزيدش البنات ناكل كاع، يعني من بعد صافي الا خديت كناخذ غير كويس الحليب هكا مع التميرات وصافي البنات، ما كنزيدش ناكل شي حاجة. ما كنختي ما كندير لا سحور لا حتى شي حاجة البنات، داكشي اللي بقى لي من الفطور ديالي هو اختي اللي كنعاودو الا درنا الجوع كنعاودو ناكلوه وصافي البنات. هادشي اختي اللي كندير يعني قليل وقليل. اما حتى بالنسبة ليا زعما الا كنت بغيت شي طاجين ولا شي حاجة فراه كنديرو في الفطور صافي. في الفطور اختي كنحيد عليا كلشي، قدينا شي حاجة ناكلوها كناكلوها، ما قدرناش كتبقى يعني للسحور وصافي اختي. هادشي اللي كاين. المهم هنا درت لهم flan حيت كيبغيو الدراري، زينتو لهم هاد les pépites chocolat، درت لهم في البنان. المهم هادشي اختي هادشي معروف في الطبيله، بريوات، شباكيات، تمر، الحريره اكيد البنات ما يمكنش نجلسوا بلا بها. كان هذا هو ال mini vlog ديال النهار الاول ديال رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحة وطولة العمر، والله يفرحنا كاملين ويفرح لكم وليداتكم، واكيد ما كنفرحوا به اختي. هذا هو النهار الكبير عندنا هذا الشهر هذا المعظم عندنا في الصلاة، في الدين، في الدعاء، في كل شيء. واكيد اختي ربي ما كيخلي ما كي يعني ما كي ما عرفتش البنات شنو بغيت نقصد لكم اختي. ربي كيعاوننا يعني واخا كنسخفوا واخا كنعياو، المهم ربي كيمدنا بالقوة في هذاك النهار. سبحان الله اختي القوة كتجي من عند الله سبحانه وتعالى، ولو كنكونوا عيانين مسخسخين ما قادرين نديروا والو، ولكن ربي كيعاوننا. وهذا الشيء اختي هو اللي كاين. انا اختكم déjà يعني كانت بدات رمضان شحال هادي اختي قبل من شعبان، وانا يعني كنت كنصوم داك الدين وداك الشيء، فالحمد لله ما جانيش صعيب من غير انني يعني حسيت شوية بالسخفه وصافي البنات. خصوصا نتوما عارفين عندي فقر الدم، فجاني اختي شوية قاصه غير بالسخفه، ما الجوع وداكشي راه ما كاينش. المهم صورت لكم انا صفرا كيف ما انا اختي، حنا هكا كنكونوا في الصيام، واكيد ما غاديش نديروا المكياج باش نبانوا لكم زوينين وداكشي اللي كاين اختي. غنحط الفيديو كيف ما هو، نتمنى تدعموني باللايكات كومونتيرات زوينين، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. مواح عليكم.